الساعة الحين، ونسيت إني حاطة ذا الخلفية، 3:30. بالعادة ما أقوم هذا الوقت، بس قمت عشان بالعادة ما أقوم إلا وقت الاختبارات كذا هذا الوقت، بس قمت عشان أتروش وأسوي الفلوق. يلا. الحين بروح أتروش وبجي. توني خلصت تروش والساعة 4:10، 10 دقايق. يلا خلينا ننزل نسوي فطور. بروح المطبخ، يلا بسوي فطور. بسوي لي بيض، أتوقع بسوي بيض. دقيقة، كم أحتاج من حبة؟ بالعادة إذا بناكل أكثر من واحد يعني أحط 4، بس أتوقع ما راح تكفي ذي الطاولة، إذا حطيت حبتين بتصير مرة رقيقة. خلاص بحط 4 وبعدين الباقي أحطه وأغلفه. تم كل المقادير. يلا المقادير، 4 بيضات، صحن، ملح وفلفل. يلا نبدأ. إيه صح، نسيت أقول لكم السلام عليكم. أول شيء السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم شجن. طبعا اليوم بسوي فيديو اللي هو الروتين اليومي. حق اليوم الأحد طبعا. قررت أصور، فيلا. طبعا طقم الهوملس هذا شيء فاخر من الآخر. بروح أغسل وجهي. بعدين ملح. شكلي كثرت. وفلفل. طبعا طقم الهوملس هذا الخطير مكون من جاكيت، تيشيرت. هالتيشيرت تدرون وش قصته؟ قصته ان شركة ماينكرافت موجانج جو كلموني وارسلوا لي، قالوا انت شجن؟ قلت ايه انا شجن. قالوا انت اكبر fans ماينكرافت والكريبر؟ قلت نعم. قالوا خلاص هذه هدية مقدمة مننا. لما سكت ايش دعوة، ما يحتاج شو التكاليف. قالوا الا لازم لازم. قلت لا يا شيخ مو بلازم مو بلازم. قالوا اذا ما اخذتيها ترى بنحذف اللعبة. عاد انا وش عاد، اكيد باخذها عاد ولا يحذفون اللعبة. وبس هذه قصتها. طبعا عندي هذا الكاروهات و شو اسمه الشراب هذا. طبعا هذا بعد كمية محدودة فقط، بس لمي الإصدار وبعض المشاهير الثانيين، واللي هو جزمة سبايدر مان. بعد هذه إصدار خاص من مارفل لمي بس. طيب خلنا نخفق. أحس مشتهيته. الطاوة. نسيت الزيت، أهم شيء. طبعا اليوم المديرة قالت لنا جيبوا أجهزتكم. لا والله ما أدري، حرفيا حتى سألت صديقات والله أحس إني مكثرة زيت. دقيقة، صار بيض بالزيت، شوفوا هيو. طبعا الأجواء حاليا برادات وليل إلى الآن. الساعة كم؟ والله ما أدري. تدرون هذا الكاس من مين؟ كاس من أستاذة الحاسب. يوشك البيض تفقع. يلا يلا بسرعة بسرعة. بسم الله. يا سلام، يلا بقلبه. هذه النتيجة، تقطع معي ما أدري ليه. يلا معليش شكشوكة. شوفوا عندي حركة، سوي كذا. يما. وفقنا الله يقلع العدو. يما جيت هنا عشان السلامة. بسم الله بسم الله. ما في جبن، حسافة. لازم ما سويت البيض. ما في جبن. تكي الآن ولا أروع. بقعد أسولف. طيب بقول لكم صح معلومات سريعة، معلومات سريعة لا أطبخ. المهم بقول لكم أعرف عن نفسي لأني أتوقع إني ما سويت إيه، ما عرفت هذا ثاني فيديو. شو اسمك؟ شو اسمك؟ Oh my god، كيف تتصل؟ Oh my god. اسمي شجن. صف كم؟ أنا أخاف الحين أحد يدخل علي يقول شو الخبلة اللي يتكلم عمرها. عمرك كم؟ عمرك oh my god، يا كذا أتكلم كيف تتصل؟ Oh my god. كم عمرك؟ عمري 15. صف كم؟ صف ثاني ثانوي. والله رهيب قسم بالله. مع السلامة. مطولة ما أكلت شيء، متى خلصة؟ طبعا الحمد لله والله خلاص خلصت، ما أقدر أكمل، بروح أصلي وبلبس. بروح أشرب موية عطشانة. الله عطش، مدري إيش جاني، شكل من البيض. يلا اي صح، أمي نايمة بتجلدني. طبعا يا جماعة شوفوا أنا معلقة مريولي والقميص زي كذا. شوفوا بوريكم شيء الحين وأنا منسدحة بالسرير، تخيلوا كذا شكلها في الليل. يما بطفي اللمبة وبوريكم. طبعا ما أقدر أوريكم إياه بدون يعني فلاش، بس والله شكله مرعب. تخيلوا أنتم مستدحين فجأة تلمحون زي كذا. يما باخذ السجادة. طبعا خلصت الصلاة وهذه سجادتي، طبعا جايبتها لي رين خويتي، جابتها لي تخيل من أول متوسط، ما أدري إذا هي تتابع الفيديو أو لا، بس جابتها لي من أول متوسط والحين إحنا ثاني ثانوي للحين استخدمها. ترى صدق والله أرين، والله كل ما جيت أصلي أتذكر والله العظيم. صح نسيت أهم شيء الشراب. شوفوا بس الحركات، شوفوا دقيقة، شوفوا 1 2. طبعا شوز الرهيب الأسطوري جدا، الحريق المولع. باخذها بحط فيها الأغراض. دفتر رياضيات جايبته على أساس أحل واجب رياضيات، في الأخير ما حليته. والمقلمة. صح هذه تحسبون هذا مصروفي؟ لا حبيبي، حبايبي لا يا حبيبي، هذا بروح أسدد فيه حق المصرف. مسجل عندها. إيه صح، شوفوا عندي هذه النبتة، طيب أخذتها من توزيعات اليوم الوطني، ماتت الحين، يعني حاسب عليها إنها ماتت ولا لا؟ صدق ما أستهبل، لأنها هي كائن حي، ف ما أدري، لأن أنا عصفوري يوم مات الصدق والله يعني أنا ما أدري مات مني أو لا، بس إنه يعني صحت خفت إنه تكون علي وإنه صدق اشتقت له، والله صحت ما استهبل، تطقطقون علي والله صدق صحت. أخذ باقي شمس، صح إكسسوارات. طبعا ذا الدرج مرة حوسة، وحلق، وهذا الحلق. اي صح بمسح نظارتي. وباخذ سلك الشاحن عشان يمكن يطفى جوالي او شي زي كذا. صح باخذ الشريحة حقت النت. مع السلامة يا غرفتي الجميلة. الساعة حاليا 55، فبعبي مطارتي عشان نمشي. اي صح، بروح اجيب فسحتي فوق. تم. طلع الصبح. فتحت هذا ال shutter، اتوقع اسمه كذا، عشان النور يدخل. طبعا الفطور زبدة لوزين، لوزين سفن دايز قصدي. وهنا خلينا نختار من box السعادة sweet مالتي، sweet مالتي. طيب خلينا نختار، اختار هذا. هنا وش بحط؟ بحط M&M's. يلا وبس. هذا ال lunch box اللي اتحدى فيه شيء صحي. يما بسم الله، هذه هدية باكلها الحين. طبعا أمي نايمة والنت عندها، فما أدري وش بسوي الحين. خل باخذ فطوري بس. مع السلامة غرفتي، والله صدق مع السلامة. بس وانتم قاعدين تسوون مشروعكم هذا دق على ابوي. انقلع بس، ما عندي رصيد. يا في وساخ اصلا. ليش تركب من السيارة؟ ابوي توه ما قام. لا تشغلين اغاني يا حمارة، قاعد يذن. مكتوب ممنوع التصوير، بس لازم قدحة قدحة. اقدح اقدح شاش راسي بالحمية ويا القوافي شوشي. حاليا احنا طالعين رايحين ورا المدرسة. ليه؟ يا تقديح، ما عندنا سالفة. طبعا ذي قاعدة تتميلح. رجعت من المدرسة. قلعي. اشتقت لما سريري، والله شكله مرة الحين جذبني صراحة. والله أنا أحب شيل المفتاح. عاد بكرة علي اختبار فيزياء وأبي أرقد عشان أقوم. هذه زبالة بحطها. المهم علي اختبار فيزياء فشكلي برقد عشان أقوم أذاكر. طبعا صليت الظهر، استغفر الله وش كذا. المهم صليت الظهر فبروح أرقد، والله شكله مغري. Oh my god، الحين برقد خلاص. يوه مالي خلق، ماني يسكر ال shutter. انا اعطيته اياه وانا سويته. قلعي خلاص. طيب ايش رمس؟ طبعا توني صليت العصر، فبعده بروح اسوي لي اكل، جوعانة. طبعا بسوي لي غدا في اندومي. Oh my god، لازم عشان يضبط الاندومي هذا القدر بالضبط. هذا القدور، لا هذا القدر، هذا يطلع طعمه لذيذ. طبعا يا جماعة الصبح كان ما في جبن، لكن طلع في جبن. طلع محمد ماخذه الصبح، محمد اخوي ماخذه الصبح عنده بالملحق وقاعد يلهط فيه، وما دريت وحسب ما في جبن، وتغصبت البيض بدون جبن. زبالة ذا يا. كذا يكفي. طبعا فيما يطبخ انا تذكرت انه ما في مشروب هنا، طيب ما في شيء اشربه مع الاندومي، فقررت ذكرت في مشروب في مطبخ ابوي حق الملحق، بروح اشوف اذا موجود او لا. بروح من الباب هذا عشان امي ما تشوفني لو من جهة الصالة يعني. هناك لا والله موجود. طبعا مطبخ ابوي مرة يروع، لقيت السفن اهم شيء. يمه النعشة. يا رب ما يشوفني احد، بحطه بالفريزر عشان يبرد بسرعة. ايش صار عليه؟ يمه حار مرة تو، بسم الله. طبعا امي pick me عندها base وردي، oh my god pick me pick me pick me. طبعا والله شكلي بدخل الجبن والهذا، مالي خلق خلاص باكله كذا وبس، استوى يبيله شوي بس. والله الصدق مالي خلق واحس اني بديت ادوخ عشاني ما اكل، انا كذا اذا ما اكلت. اتوقع انه خلاص استوى. طبعا امي جات وشافتني اسوي اندومي، قالت خلاص انا بسوي اندومي قلوده قلوده قلوده. بسم الله. بهارات، بس اول شي بفضل مويه. طبعا فضيته مو كله يعني شوي، عشان انا احب شوي المويه، وبحط الحين كبه كله. في حركه شوفوا، اوه حرقني الله يقلعها من حركه. طبعا خلصنا من الاندومي، والحين مع فقرة الصحن الاسطوري. 1 2 3. قسم بالله فنان، wow. هذا اصلا شجن edition، ما في الا نسخة واحدة في الدنيا ومصممة خصيصا لي بس. شوف التفاصيل، ايش مكتوب؟ شاركي. الله عليك، الله الله الله. بسم الله. بختار هذه النقالة، مالي خلق الصدق ادور اي نقالة اخذها. والله اذا النقالة محلية بعد. نحط اسطورة الاساطير، والموية ايضا لا ننسى. المهم خلصنا، بس بقى السفن اللي ما حد يدري عنه. يا رب برد. حطيت اكلي هناك، شوفوه الحين. حر حر حر، بموت بموت بموت، ما اقدر اتحمل. اف الله ياخذ العدو. او اللمبة ولا واضح؟ احسب ولا اللمبة، يع اكرهها. اوف الاكل الاسطوري، يا سلام. طبعا لابد يا قراطيس اليوم ما شلتها. المهم لابد من الكوب الاسطوري بعد هذا، ترى شجن edition ما في الا نسخة واحدة، هو وهذا الصحن. نعم صحيح وهو كذلك. هذا فيه معه يجي طقم كوب وبادية صغيرة. هذا شجن edition، ها شوفوا شجن edition ما في الا نسخة بس. قالوا عشان شجن هي محبة كريبر، ال fans الاول، والاخير وكل شيء، فهذه هدية وصنع خصيصا لما شجن. بسم الله. بالضبط. طبعا اكلي برد وانا للحين ما اكلت. تدرون اني الحين اقوم العصر واني اسوي غدا ولا شيء، القى غدا جاهز واذاكر فيزياء عشان المغرب اقعد العب، والعشاء اقعد احل واجباتي والاشياء اللي علي. لكن للاسف. الحين المغرب، يلا يلا لحق اذاكر فيزياء. اصلا فيزياء سهل مراجعة، لكن شو اسمه، اوف اوف يا اللقمة الاسطورية، بسم الله. اقسم بالله اسطوري. طبعا ان شاء الله بعوضكم، بوريكم وصفتي اللي كنت سويتها اللي بالجبن والصلصه وهذه الاشياء، لكن طلع ما في صلصه طماط، واصلا تعجزت خلاص اسويها، احط جبن وكذا، كنت دايخه خلاص ابي اكل، ما اقدر، بدوخ لو ما اكلت. فالنية الحين ما ادري هل اذاكر ولا اخليها بكره اقوم الساعة 3 واذاكر. هذه النية الحين، بقعد اتابع. مع. الحمد لله على النعمة، خلصت، بروح ننزلها الحين، بروح يمكن اقعد احل واجباتي لانها كثيرة. بحل واجباتي، عندي واجب رياضيات وكفايات طويل مرة الكفايات، وإنجليزي، وأسوي مشروع إنجليزي بعد. في مشروع ثاني ناسي وش هو، في مشروع لازم أسويه بس ناسي وش. تدرون أنا وش حلمي؟ حلمي أطلع في بودكاست، قسم بالله أنا أبي الحين أصير مشهورة وزي كذا، عشان بعدين أطلع في بودكاست وأقول إيه تذكرون شفتوا هذا الفيديو، إيه يا الله ذيك الأيام، وأقعد أسولف وأهبط. إن شاء الله يجي اليوم اللي أصير في بودكاست بإذن الله، استضيفوني بودكاست راقي كذا، بودكاست يعني محترم. اوف يعني غير السوالف والشهرة الزاد فلوس. طبعا خلصت الانجليزي والرياضيات، الكفايات مرة كثير، خلاص الفيزياء انا قلت ما راح اذاكر الفيزياء اصلا، شوي بوريكم دقيقة. هذا هو بس، يعني ما عليكم من الخط الزبال هذا، هنا صح بكتب مسألة الزبدة، وبقي هذا بكتبه أنا في الليل مو بالحين. الحين بقعد اروق وبلعب. طبعا اقلامي فجأة قررت تخلص فجأة، وانا البنفسجي هذا وانا قاعدة اكتب خلصت. طبعا يا جماعة والله احس اني صايرة متفاعلة مرة في وسائل التواصل يعني. تعالوا عندي بالانستا وبالتيك توك. تبا لهذا النور البائس، كذا النور يا سلام، روقان. بقعد ألعب، يتم اللعب. يتم اللعب والتفوق. توني خلصت صلاة المغرب، ما أدري إيش قاعد أسوي، بس يلا مع السلامة. فين النوم؟ طبعا صليت العشاء وبس، خلاص ما في شيء أقوله. طبق العشاء مطبق. جاء الليل، برقد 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 خلاص. اليوم ما رقدت من زمان، ما رقدت، أحس آخ يا غرفتي اشتقت لك يا عمري يا قلبي. خل بسكر الشتر. طبعا خلاص وقت النوم، خلاص قفلت. طبعا الحين 10:18، فخلاص برقد. أما عاد أرقد فقرة التيك توك الحين. يلا يلا بتابع تيك توك. نبو زوط زوط. بس هذا كان الروتين حقي. لا تنسون تحطون ال like والاشتراك وهذه الأشياء الحلوة، وضيفوني في التيك توك. زراعة قلب بطة. أما قلب بطة، الله يشفيك. المهم لا الله يشفيه صدق، يعني ما الله يشفيه غباء، لا الله يشفيه صدق، مريض الله يشفيه، ادعوا له. المهم ضيفوني في الانستا وفي التيك وبس، سلامة.